حسين. يا الله يرجع لي يا الله يا الله يا الله يا حسين. يا الله يا حسين يا الله يا الله يا جهاد كيسوق ليه جهاد بي يا الله يا الله يا الله يا الله يا حسين جهاد كيسوق ده يا الله يا بيوس خدا له شكر بيوس يا الله पूरा भोंग कोई ना पूरा भोंग يا حسين يا الله يا الله يا الله يا الله يا حسين ابن علي يا أيوب النبي أين الشمس اليوم؟ أين الشمس أين؟ يا حسين أين تسي؟ هذا والله ما تعيشوا متهجوا أصل إذا شغال بكم شغال بشغل آخر يوم إنجو يا الله ضغط أصلا يا الله يا غفور رحيم يا بر يا الله يا الله يا الله اري هوست هذا كيف يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا حسين ابن علي يا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد سبحان الله والحمد لله Turu jam isto ya. Atala din nangkulum Nangkulum. Ya Allah. يا حسين يا الله يا الله يا الله شاسدا يا الله يا ده أتون ده هاتوك زبين بايا بورين كمانيوت وده ليش يقول شاتت اللهم صل على محمد يا الله هذا شو شمس شاتجو يا حسين
야도 그 모모 야자 모모 야자 두들이 야자 두시 야자 더블 태원이 시야 데바르메티 야자 두 모모